قال الإمام ابن الجزري رحمه الله تعالى: يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصاح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، للجوف آليف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفال والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافاته إذ واليا، الأضراس من أيسار أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء دانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصافير مستكن، منه ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثال العليا، من طرفيهما ومن بطن الشافة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشافتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. باب صفات الحروف. صفاتها جهر ورخو مستافل، منفاتح مصماتات والضد قل، مهموسها فحثاه شخص ساكت، شديدها لفظ آجد قاط باكت، وبين رخو والشديد للعمر، وسبع علم خص ضغط قض حاصر، وصاد ضاد طاء ضاء مطبقة، وفر من لب الحروف المذلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقالات قطب جاد واللين، واو وياء سكينا وانفتحا، قبلاهما والانحراف صحيحا، في اللام والراء بتكرير جعل، وللتفشي الشين ضادا لاستطل. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا واصلا، وهو أيضا حليات التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفات ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب في ذكر بعض التنبيهات. فرقيقا مستافلا من أحرفي، وحاذرا تفخيم لفظ الآلف، وهمز الحمد أعود اهدنا،
الله ثم لا ما لله لنا. والياتا للطف وعلى الله ولض والميما من مخماصات ومن مرض. وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدات والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربواتي اجتثت وحج الفجر. وبينا مقلقلا إن ساكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا. وحاء حصحاصاء حط الحق وسينا مستقيم يسقو. باب الراءات. ورقيق الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث ساكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرات ليست أصلا. والخلف في فرق لكسر يوجد وأخفي تكريرا إذا تشدد. باب اللامات وأحكام متفرقة. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله. وحرف الاستعلاء فخم وخصوصا لطباق أقوى نحو قال والعصا. وبين الإطباق من أحط مع باسطت والخلف بنخلقكم وقع. واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا. وخلي صنفي تاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى. وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنة. وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلى وآب. في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوبا فالتقم. باب الضاد والضاء. والضاد باستطالات ومخرج ميز من الضاء وكلها تجي. في الضعن ظل الظهر عظم الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ. ظاهر لا ضا شواظ كظم ظلاما أغلو الظلاما ظفرين انتظر ظما. أظفار ظنا كيف جاوعظ سوى عيضين ظل النحل زخرف سوى. وظلت ظلتم وبروم ظلوا كالحجر ظلت شعرانا ظلوا. يظللنا محظورا مع المحتضر وكنت فظا وجميع الناظر. إلا بويل هل وأولى ناظرة والغيظ للرعد وهود قاصرة. والحظ للحظ على الطعام وفي ضنين الخلاف سامي. وإن تلاقاي البيان لازم أن قضى ظهرك يعض الظالم. واضطر مع وعظت مع أفضتم وصفيها جباههم عليهم. باب النون والميم المشددتين والميم الساكنة. وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا وأخفيا. الميم إن تسكن بغنة اللدى باء على المختار من أهل الآداء. وأظهرنها عند باقي الأحرف واحذر لدى واو وفاء تختفي. باب أحكام النون الساكنة والتنوين. وحكم تنوين ونون يلفى إظهار ندغام وقلب إخفاء. فعند حرف الحلق أظهر والداغم في اللام والراء بغنات اللازم. وأدغما بغنات في يمين إلا بكلمات كدنيا عنوان. والقلب عند الباب غنات كذا
بإخفى لدى باقي الحروف أخذا. باب المد. والمد لازم وواجب آتى وجائز وهو وقصر ثابتا. فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد. وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة. وجائز إذا أتى منفصلا أو عارض السكون وقفا مسجلا. باب معرفة الوقف والابتداء. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة تام وكاف وحسن. وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي. فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن. وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله. وليس في القرآن من وقف واجب ولا حرام غير ما له سبب. باب المقطوع والموصول. واعرف لي مقطوع وموصول وتا في المصحف الإيمان فيما قد أتى. فاقطع ب10 كلمات ألا مع ملجأ ولا إله إلا. وتعبد ياسين ثاني هدلا يشركنا تشرك يدخلا تعلو على. ألا يقول لا أقول إما بالرعد والمفتوح صل وعما. نوح قطاع مما بروم والنساء خلف المنافقين أمن أساسا. فصلت النساء وذبح حيثما وألام المفتوح كسر إنما. الأنعام والمفتوح يدعون معا وخلف الأمثال ونحل وقعا. وكل ما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئس ما والوصل صف. خلفتموني واشتروا في مقطعا أوحي أفضت مشتاهت يبلو معا. ثاني فعلن وقعت روم كيلا تنزيل شعارا وغيرها صلا. فأينما كالنحل صل ومختلف في الشعار الأحزاب والنساء صف. وصل فإن لم هدى ألن نجعلا نجمع كي لا تحزنوا تأسوا على. حج عليك حراج وقطعهم عمن يشاء من تولى يومهم. وما لي هذا والذين هؤلاء تاحين في الإيمان صل ووهلا. ووزنوهم وكالوهم صلي كذا من الوايا وهلا تفصلي. باب التاءات. ورحمة الزخرف بالتا زبرة لا رافر من هدى كاف البقرة. نعمتها 3 نحل إبراهم معا أخيرات عقود الثاني هم. لقمان ثم فاطر كالطور عمران لعنة بها والنور. وامرأة يوسف عمران القصص تحريم معصية بقد سمع يخص. شجرة الدخان فاطري كلا والأنفال وأخرى غافري. قرة عين جنات في وقعت فطرت باقية وبنات وكالمة. أوساط الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء عرف.
باب همز الوصل. وابدأ بهمز الوصل من فعل بضم إن كان ثالث من الفعل يضم، واكسره حال الكسر والفتح وفي الأسماء غير اللام كسرها وفي ابن مع ابنات امرئ واثنين وامرأات واسم مع اثنتين. باب الوقف على أواخر الكلم. وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا رمت فبعض الحركة، إلا بفتح أو بنصب وأشم إشارة بالضم في رفع وضم. وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقديمه، أبياتها قاف وزاي في العدد، من يحسن التجويد يظفر بالراشد. والحمد لله لها ختام، ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله.